السلام عليكم اخواني اخواتي اصدقائي واحبابي، مرحبا بكم. خايله واحد النداء ديال واحد السيدة عملت مسكينه شي نظارات طبية وقاموا عليها غاليين شي 1000 درهم وزيادة، وطاحوله مع المحطات التاكسيات ديال المضيق، تاكسيات ديال المضيق. وكتقول الى جبرهم شي محسن الله يجازيه به خير اتصل بها في هذا الرقم اللي غنخلي لكم ان شاء الله هنايا. وشكرا بارك الله فيكم، وحاولوا تبارطاجيو هذا الفيديو على نطاق واسع، حيت السيدة مسكينه خاسرة على القفه على النظارات ديالها الطبية اكثر من 1000 درهم وضاعوا منها في ظروف غامضة. وكتطلب من الاخوان والاخوات والمحسنين اللي جبروهم يتصل بها في هذا الرقم اللي غنخلي لكم. والاخ قبيلتي اللي ضاعت له المحفظة جبرا واحد الاخ في المحطة ديال البنزين واتصل به واعتها له. ومشكورين على الدعم ديالكم وال partage ديالكم للفيديو، وهذا كيدخل في الاحسان وكيدخل في العمل الخيري، والله يتقبل من الجميع. والسلام عليكم والله يجازيكم بخير. خير الله يرحم والديكم، بارطاجيو هذا الفيديو على نطاق واسع باش هاد السيدة تجبر النظارات ديالها الطبية اللي نقاموا عليها غاليين. القجار كانوا في واحد القجار ديالهم، في واحد الغشاء ديالهم، pochette ديالهم في الكحل. والسلام عليكم والله يجازيكم بخير واستسمح.